جمعت في صفاتك الأضداد، فلذا عزت لك الأنداد. زاهد حاكم حليم شجاع، ناسك فاتك فقير جواد. شيم ما جمعنا في بشر قط، ولا حاز مثلهن العباد. خلق يخجل النسيم من اللطف، وبأس يذوب منه الجماد. فلهذا تعمقت فيك أقوام بأقوالهم فزانوا وزادوا، وغلت في صفات مدحك ياسين وصادوا، وآل ياسين وصادوا. ظهرت منك للورى معجزات، فأقرت بفضلك الحساد. إن يكذب بها عداك فقد كذب من قبل قوم لوط وعاد. أنت سر النبي والصن وابن العم والصهر والأخ المستجاد. لو رأى مثلك النبي لآخى، وإلا فأخطأ الانتقاد. بكم باهل النبي ولم يلف لكم خامسا سواه يزاد. كنت نفسا له وعرسك وابناك لديه النساء والأولاد. جل معناك أن يحيط به الشعر وتحصي صفاته النقاد. إنما الله عنكم أذهب الرجس، فردت بغيظها الأضداد. ذاك مدح الإله فيكم، فإن فخت بمدح فذاك قول معاد.